السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في لاشين ديالكم. حنا معاك اليوم ان شاء الله نشوفوا الكور ديال الكونطابيليتي اناليتيك اللي كاين في سيمستر 3. قبل ما نبدا الكور كنقول لكم تابوناو معنا في لاشين وبارطاجيو مع اصحابكم، وما تنساوش واحد لايك للفيديو، ولا عنده شي ملاحظه شي سؤال اي حاجه يحطها في الكومونتير. اول حاجه نبداو بها ان شاء الله هي نشوفوا البلان دو كور، يعني كيفاش غيمشي التسلسل ديال هذا الكور اللي غنشوفوه ان شاء الله هذا العام ديال لا كونطابيليتي اناليتيك. اول حاجه نشوفوها هي انتروداكسيون جينيرال، يعني نتعرفوا اولا شنو هي لا كونطابيليتي اناليتيك، اللي كتسمى كذلك لا كونطابيليتي دو جيستيون، ولا كتسمى كذلك لا كونطابيليتي اندستريال. نمشيو دابا ثاني نقطه اللي غنشوفوها هي لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك، نشوفوا كيفاش نحسبوا لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك. ثالث حاجه هي لا hiérarchie دي كو دو لانتربريز، يعني نعرفوا لي ديفيرونت كو اللي كاينين، لو كو داشا، لو كو دو برودكسيون، لو كو دو ريفيان. نشوفوا هادشي ان شاء الله كله بالنسبه لواحد لانتربريز اللي هي اندستريال، وبالنسبه لواحد لانتربريز اللي هي كوميرسيال. ابري نشوفوا ليفالياسيون دي ستوك، ولا داكشي اللي كيتسمى لانفونتير اللي هو بيرمانون، لانفونتير بيرمانون، ونشوفوا لي ديفيرونت ميثود اللي كاينين. ابري نشوفوا لا ميثود دي كو كومبلي اللي كتسمى كذلك لا ميثود دي سيكسيون اناليتيك. من بعد سادس حاجه اللي غنشوفوها ان شاء الله هي لو سودو رونتابيليتي، غنشوفوا انا لو سودو رونتابيليتي والحوايج اللي كاينين معاه اكيد. واخر حاجه غنشوفوها ان شاء الله هي لامبوتاسيون راسيونيل دي شارج دو تريكتور، اخر حاجه اللي كاينه في البروغرام. وممكن نزيدو دي بوين اخرين ان شاء الله الا كاين شي واحد عنده، حيت كما كتعرفوا الاساسيات وكل واحد شنو كيقري. الا كاينه شي حاجه نقدروا نشرحوها اخرى مرحبا بالجميع. يعني من بعد ما شفنا البلو دو كور اللي غنخدموا عليه بالنسبه لهاد لا كونطابيليتي اناليتيك، نبداو في لانتروداكسيون جينيرال على لا كونطابيليتي اناليتيك. هنا في لا كونطابيليتي اناليتيك كما كتعرفوا ان قرينا في اس 1 و اس 2 قرينا لا كونطابيليتي جينيرال. يعني لا كونطابيليتي جينيرال علاش كاينه لا كونطابيليتي جينيرال، ابري كاينه لا كونطابيليتي اناليتيك، وشنا هي لا غولاسيون اللي كاينه بيناتهم. باش نعرفوا هاد لا غولاسيون اول حاجه نديروا واحد الرابيل على لا كونطابيليتي جينيرال. كما قلنا لا كونطابيليتي جينيرال كونسيديري لانتربريز دو سون انسومبل، يعني كتهتم بالانتربريز كلها. اي ديكري لي غولاسيون، اش من غولاسيون افيك سون انفيرونمون اكسترن سون بروندر اون كونسيديراسيون لي فلو انترن، يعني كتهتم بلي فلو اكسترن وما كتهتمش بلي فلو انترن، ما كتهملهم. يعني ملي كنقول الفلو اكسترن كنهضر على العلاقه ما بين لو فورنيسور، ما بين لي كليان، ما بين ليتا، ما بين لا بنك، ما بين لي تيغ اللي كاينين مع الانتربريز. ولكن هذوك الفلو انترن ديال الانتربريز ما كتهتمش بهم. لا ميثود اللي كنا كنخدموها بها في لا كونطابيليتي جينيرال هي هذه. اول حاجه كنا كنديروها هي الجورنال، يعني من بعد ما كنصوبوا الجورنال اللي هو جورنالي كيدار كل يوم كيكون فيه لي زوبيراسيون ديال الانتربريز. كندوزو لا غروند ليفر اللي هو لونسومبل ديال لي كونط، كندوزو لا بالانس، يعني من لي غروند ليفر كنخرجوا لا بالانس، ومن لا بالانس كنخرجوا لي زيتات سانتيز اللي هما لو بيلون، لو سي بي سي، لو اي سي جي اللي كنخرجوهم من سي بي سي، لو طابلو دو فينانسمون، ليتيك اللي هو ايتا دانفورماسيون كومبليمونتير. من هنا كنلاحظوا ان لا كونطابيليتي جينيرال عندها دي كاركتيرستيك هي نورماليزي، يعني عندها واحد لي اللي خاصك تتبعو، يعني اوبليجي انك تتبع هاد لو بروسيدور، يعني هي نورماليزي. لا كونطابيليتي جينيرال هي انويل، كدار كتعطيك لا ريزولطا حتى كيفوت العام، يعني هذيك لا ريزولطا ملي كيفوت العام صافي راه ديجا فات العام. لي جيستيونير كتخصهم لانفورماسيون قبل باش يقدروا يتخذوا دي ديسيزيون. هنا كذلك لا كونطابيليتي جينيرال كتعطيك واحد لو ريزولطا جلوبال، يعني تخيل عندي واحد لانتربريز اللي كدير 100 برودوي، عندها واحد 100 برودوي، يعني كتعطيها لا ريزولطا جلوبال ديال لو 100 برودوي، يعني ما كتعطيناش ديتا شنو هو البرودوي اللي هو رونطابل، البرودوي اللي ماشي رونطابل. لا كونطابيليتي جينيرال انسيفيزونس، يعني ما كتخليناش نعرفوا هاد لي زانفورماسيون. يعني هذا واحد الرابيل على لا كونطابيليتي جينيرال. دابا نمشيو نشوفوا لا كونطابيليتي اناليتيك. اشنا هي لا كونطابيليتي اناليتيك؟ لا كونطابيليتي اناليتيك هي واحد لو مود دو تريتمون دي دوني، يعني كنديرو تريتمون ديال لي دوني، كنديرو لاناليز لا تريتمون دي شارج اي دي برودوي دو لا كونطابيليتي جينيرال، يعني كنديرو لو كلاسمون
par destination ou par fonction. يعني كاين كنخدمو في la comptabilité générale par nature, يعني les charges les produits d'exploitation financière et non courantes. هنا ما بقيناش كنخدمو بهاد النظرة ديال par nature، ولينا كنتكلمو بواحد الكلاسمون اللي هو par destination ou par fonction. يعني كنهضرو على fonction d'approvisionnement، la fonction de production، la fonction de distribution. يعني كنهضرو على les fonctions وكنديرو كذلك les produits et les charges ديال les produits. يعني هاد البرودوي شحال كلانينا، شحال عطينا فيه، وشحال عطى لنا هاد البرودوي. يعني مبقيناش كنهضرو على par nature، يعني par destination ou par fonction les charges. هنا ناخذ واحد ليكزامبل. يعني اي انتربريز كيكون عندها دي زامبوت اللي هما لي مارشانديز ولا لي ماتيير بروميير اللي كيدوزو في الانتربريز باش يخرجوا لنا لي اوتبوت. ملي كنشوفوا واحد لا فيزيون ديال لا كونطابيليتي جينيرال، كتشوف الانتربريز اون انصومبل. الانتربريز ديال الانتربريز ما كيهمهاش، اللي كيهمها هي لي ريلاسيون اكسترن، يعني لا ريلاسيون ما بين لي تيير، ما بين لو فورنيسور، ما بين لو كليون، ما بين ليتا، ما بين يعني لا ريلاسيون اكسترن. ولكن ملي كنهضر على لا فيزيون ديال لا كونطابيليتي اناليتيك، كتعتمد الداخل ديال الانتربريز. كتشوف شنو كاين عندنا دي فونكسيون، لا فونكسيون داشا، لا فونكسيون دو برودكسيون دو فوند، يعني ابروفيزيونمون، برودكسيون، ديستريبيسيون. هنا العلاقات اللي كتهمها هي لي ريلاسيون انترن، اما لي ريلاسيون اكسترن مابقاش كتهم بالنسبه لا كونطابيليتي اناليتيك. هي كتخدم الداخل ديال الانتربريز، كتشوف لي برودوي اللي هما رونطابل، لي فونكسيون اللي هما رونطابل، لي فونكسيون اللي ماشي رونطابل، واحد لو برودوي اللي ماشي رونطابل. منين كيبان لها هادشي، لا كونطابيليتي اناليتيك هي اللي كتعطينا لي زوتي باش نعرفوا هاد لي زانفورماسيون. هنا ملي عرفنا اشنا هي لا كونطابيليتي اناليتيك، لا كونطابيليتي اناليتيك بيرمي دو اش يمكن تعطينا هاد لا كونطابيليتي اناليتيك. لا كونطابيليتي اناليتيك تقدر تعرف لي كو اي لي ريزولطا دي ديفيرونت فونكسيون دو لانتربريز. يعني تقدر تعرف لو كو اللي كتاكلو كل فونكسيون و لو ريزولطا ديال كل فونكسيون. يعني ملي كنهضر على لانتربريز، يعني كاين عندنا دي فونكسيون، يعني لو فونكسيون داشا ولا لا فونكسيون دابروفيزيونمون اللي كتشري. ملي كنشريو لا ماتيير كنديروها في ستوك، ابري كتمشي لا برودكسيون، كتدخل للمصنع لا فابريكاسيون. ملي كنديرو لا فابريكاسيون كنحطوها في ستوك، كتمشي لو فوند، كنبيعو لا مارشانديز، ولا كنهضروا على لا فونكسيون دو ديستريبيسيون. يعني كاين عندنا لا فاز ديال لابروفيزيونمون كنشريو. هنا كنحسبوا لو كو داشا بشحال كتقام علينا هاد لي مارشانديز ولا لي ماتيير بروميير، بشحال كتقام علينا لو كو داشا، بشحال شرينا. كنمشيو لا برودكسيون، خاصنا نعرفوا لو كو دو برودكسيون، نعرفوا بشحال تقام علينا الانتاج. وملي كنهضروا على لو كو دو برودكسيون كيكون داخل فيه لو كو داشا زائد الحوايج اللي كاينين في لا برودكسيون، بحال لا مان دوفر، بحال لي ماشين، بحال الكتريسيتي. كنزيدو كلشي هادشي على لو كو داشا باش تعطينا واحد لو كو اللي هو لو كو دو برودكسيون، بشحال صنعنا هاد لو برودوي. يعني اللي كتقول هاد البرودوي صنعناه ب 10 دراهم، وكنزيدو عليه لي فري دو ديستريبيسيون باش تعطينا واحد لو كو دو روفيان. يعني بشحال خرج لنا هاد البرودوي من نهار دخلت لا مارشانديز لانتربريز حتى خرج واحد لو برودوي فيني وتباع في المارشي. يعني ان لا كونطابيليتي اناليتيك تقدر تعطينا لا ديفيرونت كو دو شاك فونكسيون و لو ريزولطا دو شاك. لا كونطابيليتي اناليتيك كذلك تقدر تعطينا حوايج اخرين بحال d'analyser les résultats après le calcul des coûts des biens et services et leur comparaison au prix de vente. يعني من بعد ما كنحسبوا لو كو ديال واحد لو بيان، يعني كنعرفوا لو كو دو روفيان، كنقارنوه بلو بري وكنشوفوا واش كاين عندنا واحد لا مارج بينيفيسيير ولا لا. نعطيكم واحد ليكزامبل. مثلا واحد لانتربريز دارت لا برودكسيون ديال واحد البرودوي عندنا فيه واحد لو كو دو روفيان. يعني ملي دخل لانتربريز لي مارشانديز تخرج البرودوي هو 10 دراهم، يعني الكو دو روفيان ديال واحد لونيتي هي 10 دراهم، وحنا كنبيعوها ب 8 دراهم. يعني كاع ما عندناش واحد لا مارج، يعني كنصوبوها ب 10 دراهم، خاصنا نزيدو واحد لا مارج مثلا 2 دراهم ونبقاو نبيعوها ب 12 درهم. يعني كندير واحد الاناليز ديال لا ريزولطا على هذا الشكل. كذلك ان لا كونطابيليتي اناليتيك كتعطيك لي ريزولطا باغ فونكسيون باغ برودوي، العكس ديال لا كونطابيليتي جينيرال كتعطينا واحد الريزولطا جلوبال. نشوف واحد اكزامبل. يعني انا عندنا لا فيزيون ديال لا كونطابيليتي جينيرال، انا نشوفوا لا فيزيون ديال لا كونطابيليتي اناليتيك. لا كونطابيليتي جينيرال كتعطينا لا ريزولطا جلوبال، يعني عطاتنا واحد لا ريزولطا جلوبال ديال ان واحد لانتربريز عندها 40000 درهم. مثلا ان هاد لانتربريز عندها دو برودوي، عندها البرودوي 1 و البرودوي 2. البرودوي 1 فيه واحد لا ريزولطا اللي هي ديفيسيتير، اللي هي ناقص 40000 درهم، والبرودوي الثاني فيه واحد لا ريزولطا اللي هي بينيفيسيير ديال 80000، ولكن الا جمعناهم كنلقاو واحد لا ريزولطا جلوبال اللي هي 40000. يعني عندنا واحد البينيفيس اللي كنطيعوه.
يعني انا بالنسبه للكونتابيلتي جينيرال اصلا ما كتعطيناش لا فيزيون نشوفوا واش البرودوي اللي رونطابل البرودوي اللي ماشي رونطابل. وبالنسبه للكونتابيلتي اناليتيك كتعطينا لا فيزيون، يعني عندنا هذا البرودوي ديفيسيتير، يعني خاصنا نديرو شي حل، يا اما ابوندونيو البرودوي كاع ما نبقاش نصنعوه، ولا نديرو دي ميزور كوريكتيف ونصححوا الاخطاء اللي كاينين باش يكون عندنا البرودوي حتى هو بينيفيسيير، كيعطينا واحد لو ريزولطا بينيفيسيير. بالنسبه للكونتابيلتي اناليتيك لي ميثود ديالها اللي كان باش نخرجوا لو كو ديفيرونت، يعني لي ميثود دو ديتيرميناسيون et l'analyse des coûts divergents prenons des concepts très larges. يعني عندنا بزاف ديال لي ميثود، la méthode des coûts complets, la méthode la rationnelle, l'imputation rationnelle des coûts de structure، يعني بزاف ديال لي ميثود، la méthode ABC، ولكن كلهم كيعطيونا نفس لو ريزولطا، ماشي بحال لا كونطابيلتي جينيرال. عندنا واحد البروسيدور الجورنال، من الجورنال كنمشيو للكوند ليف لا بالونس وكنخرجوا لي تات سانتيز، وعندنا واحد لو بلان كونطابل اللي خاصها تحترم، يعني عندنا هي نورماليزي. الكونطابيلتي اناليتيك لا. كذلك لا كونطابيلتي اناليتيك اي اون اوتي دو بريباراسيون دو فيتور. هنا هاد لو بوين ما كنشوفهاش بزاف بالنسبه لا كونطابيلتي اناليتيك، ولكن حطيتها لكم باش تعرفوا انها كاينه، حيت في لا كونطابيلتي اناليتيك فيها واحد لو بارتي اللي كتهتم لا جيستيون بودجيتير، يعني كنديروا دي بروفيزيون ديال لي بودجي، يعني هي كتهتم بلا فيتور، كنحسبوا مثلا لو كو اللي غنخسروا في هذا البرودوي قبل ما نخسروا التريال، يعني كنديروا دي بروفيزيون. هادشي داخل بالنسبه لا جيستيون بودجيتير اللي بغا يقلب ويعمر راسو. هنا ملي شفنا دابا لا كونطابيلتي جينيرال وشفنا لا كونطابيلتي اناليتيك، اشنا هو العلاقه ما بين لا كونطابيلتي جينيرال و لا كونطابيلتي اناليتيك. اي دونك بور كومبلير لا كونطابيلتي جينيرال، يعني لا كونطابيلتي اناليتيك كاينه هنايا باش تكمل لا كونطابيلتي جينيرال. يعني ان عندنا لا كونطابيلتي جينيرال وكنزيدو لها لا كونطابيلتي اناليتيك باش تعطينا واحد لانتربريز كتكون فونكسيون مزيان، باش تكون واحد لانتربريز خدامه مزيان كدير لا كونطابيلتي جينيرال وكدير كذلك لا كونطابيلتي اناليتيك. يعني لا كونطابيلتي اناليتيك ماشي كدير لا سبستيتيسيون ديال لا كونطابيلتي جينيرال، لا هي كومبليمونتير ديال لا كونطابيلتي جينيرال. نشوفوا دابا واحد الطابلو اللي هو كومباراتيف ما بين لا كونطابيلتي جينيرال و لا كونطابيلتي اناليتيك او نيفو ديال لا لوا. بالنسبه لا كونطابيلتي جينيرال هي اوبليغاتوار مفروضه من طرف الدوله، بالنسبه لا كونطابيلتي اناليتيك فاكولتاتيف، بغيتي ديرها ما بغيتيش ماشي مشكل. لا فيزيون ديال لانتربريز هنا بالنسبه للكونطابيلتي جينيرال كما شفنا كتعطينا لا فيزيون جلوبال، وبالنسبه للكونطابيلتي اناليتيك كتعطينا لا فيزيون ديتاي، يعني كتعطينا الديتاي. بالنسبه للوريزون لا كونطابيلتي جينيرال كنخدموا على لي بياس جوستيفيكاتيف لي دازو، يعني في الماضي، يعني واحد لا فاكتور اللي يلاه صافي تسنيات ولا فوندرا صافي دارت، يعني كنخدموا بلي بياس ديال لو باسي، العكس ديال لا كونطابيلتي اناليتيك كنخدموا بالبريزون وبالفيتور كما قلنا كاينه لا جيستيون بودجيتير. بالنسبه لا ناتور دي فلو كما شفنا كذلك لا كونطابيلتي جينيرال كتهتم بالاكسترن ولا كونطابيلتي اناليتيك كتهتم بالانترن. دي كوموند دو باز في لا كونطابيلتي جينيرال كيكونوا اكسترن كلهم اكسترن، لا فاكتور لا بون داشا لا بون دو كوموند كلشي داكشي كيكون اكسترن. بالنسبه لا كونطابيلتي اناليتيك كيكونوا اكسترن وكيكونوا انترن. لي كلاسمون دو شارج بالنسبه لا كونطابيلتي جينيرال كيكونوا بار ناتور، يعني لي شارج اي لي برودوي ديكسبلوطاسيون فينانسيير اي نون كورونت. العكس ديال لا كونطابيلتي اناليتيك كيكونوا بار فونكسيون بار برودوي يعني بار ديستيناسيون. بالنسبه لوبجيكتيف ديال لا كونطابيلتي جينيرال هو فينانسيي، يعني بالنسبه للكونطابيلتي اناليتيك هو ايكونوميك، يعني نميتريزيو لو كو باش يكون عندنا واحد لا مارج بينيفيسيال اللي هو كبير، يعني تكون عندنا واحد ليفيكاسيتي في لانتربريز. لي ريغل امبوزي بار لا لوا من طرف لا كونطابيلتي جينيرال كما شفنا هي نورماليزي، كاين البلان كونطابل كاين البروسيدور اللي كنتبعوه. بالنسبه للكونطابيلتي اناليتيك كما قلنا كاين ديفيرونت ميثود، يعني تقدر تستخدم بلا ميثود اللي عجبتك، يعني فيها واحد لا سوبليس يعني تقدر تبدلها كل عام، وكاين هي امبيراتيف. بالنسبه للوتيليزاتور ديال لي دوكومون اللي كنخرجوهم بالنسبه للكونطابيلتي جينيرال كيخدموا بهم لي تيير، يعني لي فورنيسور لو كليون لا بنك اكسيتيرا ليتا و لا ديريكسيون و الاداره. بالنسبه لي دوكومون اللي كنخرجوهم من لا كونطابيلتي اناليتيك كتخدم بهم شاك ريسبونسابل، يعني شاك ريسبونسابل في لانتربريز كيخدم بهم لا ريسبونسابل دو برودكسيون لا ريسبونسابل دابروفيزيونمون لا ريسبونسابل دو ديستريبيسيون، كلهم كيخدموا بلي دوكومون ديال لا كونطابيلتي اناليتيك باش يشوفوا لا بيرفورمانس ديال لا فونكسيون ديالو. لا ناتور دي زانفورماسيون كما قلنا بالنسبه للكونطابيلتي جينيرال كيكونوا انويل، يعني ما كيخرجوا على مده ديال العام، ولكن كيكونوا بريسيز اي سيرتيفي كيكونوا صحاح 100%. بالنسبه للكونطابيلتي اناليتيك كيخرجوا قل من عام، نقدروا نديروا لا كونطابيلتي اناليتيك ديال شهر واحد ديال شهر جوج، يعني نقدروا هي المده ديالها صغيره غابيد دغيا كنشوفوا كتعطينا لا فورماسيون بيرتينون، يعني ماشي 100% 100% صحيحه ولكن
بيرتينون، يعني نقدروا نتخذوا عليها دي ديسيزيون. غنكونوا وصلنا اليوم هاد البروميير سيونس ديال الانتروداكسيون جينيرال بالنسبه للكونطابيليتي اناليتيك. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي باش نشوفوا لي شارج ولا كونطابيليتي اناليتيك. كنتمنى انكم استفدتوا معنا في هذا الفيديو. ما تنساوش تبارطاجيوه مع اصحابكم و لايك الفيديو. بون كوراج لعنكم.